السلام عليكم. دونك كما كتشوفوا هذه السيري نيميرو 2 اللي عطيتكم لا ديرنيير فوا فيها دو زيكزيرسيس اللي فيهم لي لوسون ديال غوبير دون لو بلان ايكواسيون دون دروات اي لا فونكسيون لينيير اي لا فونكسيون افين. اذا اليوم ان شاء الله غنديرو نحاولوا باش نديرو لا كوريكسيون ديال هاد لا سيري نيميرو 2 ديال ليكزامان 2018. السلام عليكم ومرحبا بكم اعزائي الكرام في واحد لا série numéro 2 concernant examen 2018. Donc il s'agit de 3 leçons: repères dans le plan, équation d'une droite, fonction linéaire et affine. Donc هنايا هاد الحصة غنديرو لا كوريكسيون ديال هاد لا série هادي. دونك série numéro 1 بالنسبة لي كيستيون راه حطهم ديجا في لا فيديو وشرحت لكم يعني لي كيستيون كيفاش غتجاوبوا عليهم. دونك بالنسبه اللي ما شافش يعني السيري نيميرو 2 كونسيرنون لي كيستيون ديال هاد ليكزامان هذا اللي فيه هاد 3 لوسون غيلقى لو لين في الديسكريبسيون. الوغ بالنسبه للاكزرسيس نيميرو 1 فيه repère dans le plan، لا لوسون ديال repère dans le plan و ليكواسيون دون دروات. هنا لي دوني عندي سوا او اي جي ان repère orthonormé، اذا واخا ما كتبتهاش هنايا اعتبرها بلي راه كاينه. دونك او اي جي est un repère orthonormé. On considère les points A de coordonnées 1 7 B moins 6 3 C 0 moins 1. دونك ديجا هادشي راه خدمناه في لي سيونس اللي قبل، غير هنايا بحال كندير واحد لا بريباراسيون بالنسبه ليكزامان ريجيونال. دونك دابا غنمشي معكم بلي سيري نيميرو 3 ان شاء الله، نيميرو 4 5 انسي دو سويت. كل مره غناخذ واحد ليكزامان غناخذ منه لي لوسون، بعض لي لوسون يلقى مثلا روبير دون لو بلان، وغنلقى مثلا فيكتور اي ترانسلاسيون، وغنلقى مثلا سيستيم. غنحاول باش ننوع، اذا باش بور بيان بريباري ليكزامان ريجيونال ان شاء الله. دونك لا بروميير كيستيون كالكولي ا بي، يعني هنا كنتكلم على لي كوردوني ديال فيكتور، وهنا ا بي هذه لا ديستانس. دونك هذه لا ديستانس وهذه فيكتور، يعني كنتكلم هنا على لي كوردوني ديال vecteur AB, وهنا كنتكلم على distance AB et AC égale la distance, puis déduire que ABC est un triangle isocèle en A. يعني من خلال هاد لي ريبونس اللي غنلقى je vais déduire que ABC est un triangle isocèle en A. اول حاجه شنو غندير؟ لا كيسيون اللي محطوطه هي الاولى، هي انني خاصني نحسب لي كوردوني ديال فيكتور ا بي. كما كتعرفوا عندي واحد القاعده ديال لي كوردوني ديال فيكتور ا بي، اذا كتعرفوها الاغلبيه ديالكم ما عندوش هذا المشكل هذا. دونك هي اكس بي موان اكس ا بالنسبه لابسيس ديال فيكتور ا بي، ايغريك بي موان ايغريك ا. الوغ دابا غنعوض ا بي وغندير هنايا فيكتور وغنفتح قوس، ما كنديروش هنا ايغال. x b égale à combien؟ ها هي b x b هي moins 6 moins x a هي 1 y b هي 3 moins y a هي y a هي 7. دونك الكالكول ديالي غيعطيني a b فيكتور moins 6 moins 1 هي moins 7 3 moins 7 هي moins 4. alors les coordonnées ديال الفيكتور a b هي moins 7 moins 4. هذه بالنسبه لي كوردوني ديال ا بي. دابا غنمشيو لا ديستانس. شنو هي القاعده ديال لا ديستانس؟ ا بي ايكالا كنديرو غاسين كاري ديال اكس بي موان اكس ا لو تو او كاري بلس ايغريك بي موان ايغريك ا لو تو او كاري. اذا هذه قاعده وهذه قاعده. كما قلت لكم اول الا تفكرتوا اول حصه ديال روبير دون لو بلان، انا كندير اي علاقه كندير فيها قدامها اطوال، بمعنى هذه قاعده ما كتبدل ما والو، خاصكم تحفظوها وتعقلوا عليها. اذا هذه بالنسبه للعلاقه ديال لا ديستانس. دابا غنعوض ا بي ايكالا غاسين كاري، هنا بلا ما تعوضوا حيت اكس بي موان اكس ا ديجا عندي اكس بي موان اكس ا ديجا حسبتها هي موان 7. الوغ كنحط غير موان 7 هنايا وغندير لي بارونتيز. ضروري ندير لي بارونتيز، اللي ما درتش لي بارونتيز راه خطا. لو تو او كاري بلس y b moins y a. On a déjà calculé y b moins y a. On a moins 4, donc on a plus moins 4 le tout au carré. Ou d'abord on a AB égale à racine carrée moins 7 le tout au carré il y a 49 plus moins 4 le tout au carré il y a 16. Donc la distance AB égale à racine carrée, donc on a 5 ou on a 6. Donc la distance AB
égale à racine carrée ديال 65. Je pense هي هذيك. Oui. دابا غنمشيو لا ديستونس AC. دونك AC شنو هي القاعدة؟ هي راسين كاري XC moins XA وليس العكس. XC moins XA le tout au carré plus YC moins YA le tout au carré. دونك هذه غندير فيها إطوال. علاش؟ لأن هي قاعدة وخاصكم تعقلوا عليها. قاعدة ديال لا ديستونس. مزيان. دونك دابا غنعوض AC إيكالا راسين كاري نفتح قوس. هاد لا بارونتيز ضروري خاصني نخليها. XC إيكالا كومبيان؟ ها هي سي إكس ديالها هي 0 موان غنحطها XA ها هي XA هي 1 لو تو أو كاري بلس YC هي موان 1 موان YA هي 7 le tout au carré. Donc AC égale racine carrée 0 moins 1 هي moins 1 ندير لي parenthèses le tout au carré plus moins 1 moins 8 هي moins 1 moins 7 هي moins 8 le tout au carré. Donc AC égale racine carrée moins 1 le tout au carré هي 1 plus moins 8 le tout au carré هي 64. Alors AC égale racine carrée ديال 65. Et voilà la distance AC. مزيان. دابا حسبت لي كوردوني ديال فيكتور AB هما هادو، حسبت لا ديستونس AB هي هادي، وحسبت لا ديستونس AC هي هادي. اشنو قال لي؟ بوي ديدوير كو ABC est un triangle isocèle en A. اش كيعني اش كيعني triangle isocèle en A؟ c'est-à-dire AB égale AC. ونشوفوا هنا واش عندنا AB égale AC. عندنا AB égale راسين كاري ديال 65 وعندي لا ديستونس AC égale راسين كاري ديال 65. هادو بحال بحال. Donc le triangle est donc le triangle ABC est un triangle isocèle en A. Donc on a la distance AB égale à la distance AC, d'où ABC est un triangle isocèle en A. Et voilà la réponse de la première question. Passons maintenant à la question numéro 2. Alors, بالنسبة la question numéro 2, déterminez les coordonnées du point L milieu de segment BC. أكيد كاملين تقريبا عارفين هاد لا كيستيون وعارفين لا ريبونس، غير هو بعض المرات كتلفوا كتنساو وكديروا لي فوت. إذا هنا L milieu de segment BC c'est-à-dire XL égale وعندي YL إيكال. هنا كاينه 2 ملي تسمعوا ميليو كاينه لا ديفيزيون باغ 2. هنا شنو كندير هنايا؟ كنديرو اكس بي بلس اكس سي. اكس بي بلس اكس سي. علاش انا قلت لكم الاغلبيه عارف هذا سميتو ولكن كتلفوا. هنا علاش كديروا موان؟ الاغلبيه كيدير هنا موان وبيان كيدير اكس سي موان اكس بي. نو، اكس بي بلس اكس سي ديفيزي باغ 2. عقلوا على ديال الميليو كاينه هنا بلس بين هاد الجوج، وهنا لا ميم شوز y بي بلس y سي ديفيزي باغ 2. الوغ اكس ال ايكالا شحال اكس بي؟ ها هي بي، شحال اكس ديالها؟ موان 6. مزيان. بلس اكس سي ها هي سي، شحال اكس ديالها؟ 0 سور 2. y ال ايكالا y بي ها هي بي، y ديالها هي 3 بلس y سي ها هي سي، y ديالها هي موان 1 سور 2. بالنسبه للتلاميذ اللي يلاه كتشوف يعني بور لا بروميير فوا، راه حنا ما جيناش وجينا مباشره للسيغ نيميرو 2. نو، راه دازنا مجموعه ديال المراحل. الدرس من الاول درت فيه لا سيونس نيميرو 1، سيونس نيميرو 2 زدت شويه على لا سيونس نيميرو 1، سيونس نيميرو 3 زدت شويه على سيونس نيميرو 1 وسيونس نيميرو 2. يعني غاديين بالتدريج حتى وصلنا هاد ليطاب هادي. الوغ بالنسبه لاكس ال ايكالا موان 6 بلس 0 هي موان 6 ديفيزي باغ 2 هي موان 3. y ال ايكالا 3 plus moins 1 هي moins 2 moins 2 sur 2 هي moins 1. Alors les coordonnées ديال L le point L milieu de segment BC هي moins 3 moins 1. إذا راه بعض المرات ممكن ندير شي خطأ مثلا هنا في لا ديفيزيون ولا في واحد النومبر، ولكن نتوما خاصكم تردوا ليه البال. وملي تلقاو الخطأ من طبيعة الحال غتصيفطوا ليا في الكومونتير. أصلا إلا لقيتوا الخطأ هذا يعني بلي راه متبعين مزيان وعارفين يعني لي ريبونس مزيان. Voilà pour les coordonnées du point L, le milieu de segment BC. Passons à la question numéro 3. أنا يلا قلتها لكم
3 plus moins 1 راه هي 2. 2 divisé par 2 هي 1 ماشي moins 1. Donc هي 1. Donc passons à la question numéro 3. بالنسبة la question numéro 3, M.Q. اش كتعني؟ Montrer que l'équation réduite de la droite BC est y égale à moins 2 sur 3x moins 1. إذا بغينا نبينو بلي راه l'équation réduite ديال la droite BC هي هادي. حنا خاصنا نوصلو لهادي. اشنو غندير؟ On a l'équation réduite ديال واحد la droite s'écrit sous forme on a y égale à mx plus p. هذه هي l'équation réduite ديال اي droite. Donc s'écrit sous forme ديال y égale à mx plus p. اشنو خاصنا نحسبو؟ calculons m. خاصنا نحسبو calculons m. كيفاش انا غنحسب m؟ هنا كيفاش غنحسب m؟ عندي لي كوردوني ديال b وعندي لي كوردوني ديال c. m égale اسميت هاد لا droite BC. Donc m égale à yc moins yb sur xc moins xb. هذه قاعدة خدمنا بها شحال من مرة. Donc yc ها هي c y ديالها هي moins 1 moins yb ها هي b y ديالها هي 3 sur xc ها هي 0 moins xb هي moins 6 مع دموع تولي plus 6 égale à moins 1 moins 3 هي moins 4 sur 6. إلا درنا هنا simplification هي moins 2 sur 3. ها هي moins 2 sur 3 هي m. Donc y اشنو غتولي؟ y هي moins 2 sur 3 x plus p. دابا خاصنا نقلبو على q. calculons p. إذا هنا غندير moins 2 sur 3 لقيناها. دونك مبقاش كوني ولات معروفة. دونك الكوفيسيون ديريكتور ديال لا droite BC هي moins 2 sur 3. دابا خاصنا نلقاو بي. قلت لكم ديك المرة الطريقة الوحيدة باش كنلقى بي هي غنشوف واحد لو بوين كي ابارتيان ا سي droite لا اللي هي BC. لا droite BC فيه واحد لو بوين اللي هو بي وفيه واحد لو بوين اللي هو سي. غناخد واحد لو بوين اون مع واحد فيهم اما بي اما سي. اون بي باغ اكزومبل ابارتيان ا لا droite BC. دونك هاد بي ابارتيان على droite بي سي. دونك غنعوض لي كوردوني ديال لو بوين بي في هاد ليكواسيون هادي اللي لقيت. دونك y بي ايغالا موان 2 سور 3 اكس بي بلس بي. الوغ غنعوض شحال y بي؟ ها هي بي y ديالها هي 3 ايغالا موان 2 سور 3 اكس بي هي شحال؟ دونك غنديرو فوا x بي ها هي بي x ديالها هي موان 6 بلس بي. دونك 3 ايغالا موان 2 sur 3 فوا موان 6. دونك موان فوا موان هي بلس 2 فوا 6 هي 12 12 ديفيزي باغ 3 هي 4 بلس بي. دابا هاد 4 غنجيبو عند 3 غنخلي 3 وغنجيبو هاد 4 لهنا غنبدلو سيني موان 4 ايغالا بي. الوغ 3 موان 4 هي موان 1 ايغالا بي. هنا لقيت بي. دونك بي باش غنعوضها بموان 1. دو l'équation réduite de la droite BC est y égale à moins 2 sur 3 x plus p. شحال لقينا في بي؟ موان 1. ها هي موان 1. et voilà la réponse هي هادي y égale à moins 2 sur 3 x moins 1. فعلا هذاك اللي لقينا. دونك عندنا جوست 100%. بالنسبة لا كيستيون suivante هي la question numéro 4. Donc la question numéro 4 détermine l'équation réduite de la droite D passant par A et perpendiculaire à BC. Donc كما كنعرفوا بلي راه l'équation réduite de la droite D s'écrit sous forme de y égale à mx plus p. mx plus p. إذا هنا calculons m. خاصنا نحسبوا m. دونك كيفاش غنلقاو ام؟ قبيله هنا كيفاش لقيت ام هنايا بالنسبه لهاد لا كيستيون؟ هنا لقيت ام ايكالا y سي موان y بي سور اكس سي موان اكس بي، حيت هاد لا دروات سميتو بي سي وعندي لي كوردوني ديال بي سي. هنا هاد لا دروات سميتو دي ما عنديش فيه دو بوين،
دونك باش ندير هاد الطريقه اللي درت هنايا، ولكن غنستعمل القضيه ديال بيربونديكولير. دونك باش نلقاو ام غنستعمل هاد لو تيرم ديال بيربونديكولير، يعني غنستعمل لا بوزيسيون غولاتيف بين دي و بي سي. دي et BC sont perpendiculaires. اش كيعني؟ يعني البرودوي ديال الكوفيسيون ديريكتور ديالهم égal à moins 1. On a, puisque D est perpendiculaire à BC, donc le coefficient directeur ديال D fois coefficient directeur ديال BC كيعطينا moins 1. هذه قاعدة إلا كانوا perpendiculaires. وإلا كانوا parallèles راه الكوفيسيون ديريكتور ديالهم بحال بحال. ام ديال دي هو لنكون اللي كنقلبوا عليه فوا ام ديال بي سي. شحال عندي ديجا ليكواسيون؟ ها هي ليكواسيون ريدويت لا دروات بي سي. ام ديالها هي موان 2 سور 3، دونك فوا موان 2 سور 3 ايكالا موان 1. دونك ام دي ايكالا، عندي ام دي فوا هادي ايكالا موان 1، سيتادير هنا هاد الملتيبليكاسيون كتولي لا ديفيزيون، هادي غيبقى هنا الفوق وهنا غنديرو موان 2 سور 3. الوغ ام دي ايكالا موان 1 فوا هاد ملتيبليكاسيون، هاد لا ديفيزيون غتولي ملتيبليكاسيون غنقلبو هاد الكسر، هي موان 3 سور 2. هي شحال؟ هي 3 سور 2. فوالا. دونك لقينا ام دي. دونك ليكواسيون ريدويت دو لا دروات هاد دي دوفيان ام. شحال لقينا في ام؟ هي 3 سور 2 اكس بلس غتبقى لنا بي. دونك غنحسبو بي. كالكولون بي. انا قلت لكم قبيله كنلقاو الطريقه باش كنلقاو بي طريقه واحده، هي غنقلبوا على واحد لو بوين كي ابارتيان ا سي دروات لا. نقراو هنايا ديتيرمين ليكواسيون ريدويت دو لا دروات دي باسون باغ ا. علاش عطاوني هاد المعطيات ماشي غراتويتمون هكاك؟ دونك عطاوني هاد المعطيات هاد اللي هي ا باش نلقاو بها بي، وهاد المعطيات اللي هي بيربونديكولير باش لقينا ام. اذا ام اللي هو الكوفيسيون ديريكتور كنستعملوا هاد لو تيرم ديال بيربونديكولير، يعني لا بوزيسيون غولاتيف بين دي و بي سي، وهاد ا كي ابارتي على دروات دي باش نلقاو بها بي. دونك اون ا A appartient à la droite D. Donc, غنعوض هاد Y وهاد X بلي كوردوني ديال لو بوين A. اش غتولي عندي YA إيكالا 3 سور 2 XA بلس P. YA نرجعو لهنا، YA إيكالا كومبيان؟ إيكالا 7. إيكالا 3 سور 2 XA نديرو فوا XA شحال؟ XA هي 1 بلس P. دونك 7 إيكالا 3 سور 2 فوا 1 هي 3 سور 2 إيكالا P. 7 غنخليوها، هاد 3 سور 2 غنجيبو لهنا غتولي موان 3 سور 2 إيكالا بي. دونك هنا غنوحدو المقامات. المقام الموحد هي 2 فوا 7 هي 14 موان 3 هنا فوا 1 هي 3. 14 موان 3 هي 11 سور 2 إيكالا بي. دونك لقينا دابا بي، لقينا بي هاد بي لقيناها. دونك اشنو غتولي ليكواسيون ريدويت دو لا دروات دي هي Y إيكالا 3 sur 2 x plus p اللي هي 11 sur 2. Et voilà l'équation réduite de la droite D qui passe par le point A et perpendiculaire à la droite BC. De la dernière question, de l'exercice numéro 1. Alors, بالنسبة la question numéro 5. M.Q يعني montrer que D est la médiatrice de segment BC. هنا خاص هاد la question تفهموها مزيان. غير بالعقل باش تفهموا مزيان. اش كيعني لا ميدياتريس؟ يعني واحد لا دروات دي لا ميدياتريس ديال بي سي، سيتادير هي واحد لا دروات كي باس باغ هاد لو بوين اللي هو ميليو دو بي سي دو سيغمون بي سي اي بيربونديكولير ا بي سي. هنا خاصني نبين دو شوز، جوج ديال الحوايج اللي خاصني نبين باش نجاوب على هاد لا كيستيون. اول حاجه اللي خاصني نبين هي خاصني نبين ان دي بيربونديكولير ا بي سي. دي اي بيربونديكولير ا بي سي. هذه كتكتبها غير باش نعرف شنو كندير. هذه الحاجه الاولى اللي خاصكم تبينوها. دوزيامون خاصكم تبينوا باللي راه دي باس باغ لو ميليو دو سيغمون بي سي. شتي الا بينتو هاد جوج ديال الحوايج راه جاوبتو على لا كيستيون.
دابا نمشيو لا بروميير دي شوز اللي هي خاصني نبين ان دي اي بيربونديكولار ا بي سي. عندنا ديجا d'après la question précédente oui اللي هي la question numéro 4. عندنا هاد المعطيات عندنا on a d'après باش نبينو مزيان d'après la question 4 que des perpendiculaires سمحوا لي نكملوا هنايا perpendiculaire à BC. الاولى عندنا دي perpendiculaire à BC كيفاش عرفناها؟ لا كيستيون اللي قبل اللي هي الكيستيون نيميرو 4 ملي قلنا هنا الكوفيسيون البرودوي ديال الكوفيسيون ديريكتور ديالهم ايكال موان 1 ديجا عندي في لا كيستيون نيميرو 4. انا دابا نشوفوا الحاجه الثانيه دي باس بار لو ميليو دو بي سي. هنايا شنو هو الميليو؟ خاصنا بعدا نقلبوا شنو هو لو ميليو ديال بي سي. اي اون كا عندنا كا باردون ال عندنا ال هاي راه خديت لي دوني ديالها ال moins 3 1 et le milieu de segment BC. L milieu de segment BC. عندي هنا هادي راه هي L هو لو بوين L. هاد لو بوين هو لو بوين L. إذا باش نبين أن دي باس باغ هاد L اللي هي ميليو ديال بي سي اشنو خاصني ندير؟ غناخد لي كوردوني ديال L وغنعوضهم في ليكواسيون ريدويت دو لا droite دي. غناخد لي كوردوني ديال لو بوين ال اللي هي ميليو ديال بي سي وغنعوضوها في ليكواسيون ريدويت لا droite دي. الا لقيتها صحيحه يعني ال ابارتيان ا دي سيتادير دي باس بار لو ميليو دو بي سي اللي هو لو بوين ال. دونك عندي لا droite دي هي هادي غنعوض لي كوردوني ديال هاد ال في هاد ليكواسيون ريدويت غتولي y ال ايكالا 3 sur 2 xl plus 11 sur 2. y ال شحال هي ها ال y ديالها هي 1 ايكال 3 sur 2 فوا شحال xl ها ال x ديالها هي موان 3 بلس 11 sur 2 1 ايكال 3 sur 2 فوا موان 3 هي موان 9 sur 2 بلس 11 sur 2 1 ايكال موان 9 بلس 11 هي 2 sur 2 1 ايكال 1. اش بان لكم؟ دونك L donc D passe par L. L نزيدو نكملو L شنو هي ال L؟ نزيدو نكملو مزيان باش نأكدو لو ميليو دو سيغمون بي سي. الوغ إلا خديت هاد الحاجة هادي دي perpendiculaire à BC d'après la question précédente وعندي D passe par L le milieu de BC. إذا إلا عندي D perpendiculaire à BC وعندي D passe par هاد لو بوين اللي هو milieu اش غنقولو؟ دونك هاد D est la médiatrice de segment BC. d'où L est ou bien d'où D est la médiatrice de segment BC. Et voilà la réponse de l'exercice numéro 1. D'abord, l'exercice numéro 2. Alors, l'exercice numéro 2 concernant la fonction linéaire et la fonction affine. Et premièrement, soit g de x égale à 1 sur 2x. La fonction linéaire. La première question, calculer l'image de 4 par la fonction g. C'est très simple. On a l'image de 4. C'est-à-dire g de 4. G de 4 égale à g de x, g de 4. C'est-à-dire on a remplacé x par 4. Et x on a 4. Il y a 1 sur 2 fois 4. Il y a 4 sur 2. Et il y a 2. Donc la réponse, donc l'image, donc
l'image de 4 par la fonction g est 2. Voilà, tout simplement. عندي l'image ديال 4 هي 2. بالنسبة la question B, بالنسبة la question B, déterminer l'antécédent de 6 par la fonction g. إذا كما قلت لكم راه ديجا هادشي خدمناه شحال من مرة، دابا كنبريباريو ليكزامان. هنا ميزو بين هاد لا كيسيون ملي تيقول لك كالكولي ليماج دو 4 سيتادير 4 راه هي اكس، كنديرو في بلاصه هاد اكس 4. وملي تيقول لك ديتيرميني لونتيسيدون دو 6 يعني كنقلبو على اكس. هنا عطاوني اكس كنقلبو على ليماج ديالها يعني ايكغيك، وهنا كيعطيوني ايكغيك اللي هي اف دو اكس وكنقلبو على اكس، سيتادير اف دو اكس ايكال 6. نعاود ملي تيقول لك كالكولي ليماج دو 4 تيقول لك ديتيرميني ليماج يعني كنقلبوا على عطاوني اكس ها هي 4 غنعوضوها 4 يعني جي دو 4 وكنقلبوا على هاد ليماج اللي هي هادي. ملي كيقول لك كالكولي لونتيسيدون سيتادير بحال عطاوني هاد النتيجه هادي اللي هي 6 وكنقلبوا على اكس. باش نقلبوا على لا فالور دو اكس اشنو غندير؟ يعني اف دو اكس ايكال 6. عقلوا عليها، عقلوا بين هادي وهادي. اف دو اكس عندي شحال؟ باردون سمحوا لي، سميت لا فونكسيون هي جي، الاسم ديالها اللي عطاوها هي جي. دونك غنعوضو جي دو اكس بشحال؟ ب 1 سور 2 اكس. اذا هاد جي دو اكس غنعوضها ب 1 سور 2 اكس ايكالا 6. دونك اكس ايكالا الى عندي ا اكس ايكالا بي دابري لا لوسون ديال لي زيكواسيون. دونك اكس ايكالا بي سور ا يعني 6 سور 1 دومي. دونك اكس ايكالا 6 فوا هاد لا ديفيزيون غتولي ملتيبليكاسيون ا كونديسيون نقلب هاد الكسر هي 2 سور 1 هي شحال؟ هي 12. دونك l'antécédent de 6 est 12. دابا الا درنا دابا العكس، الا حسبت الجي ديال 12 راه غنلقاها هي 6. ها هي الجي ديال 12 هي 1 سور 2 فوا 12. 1 فوا 12 هي 12 سور 2 هي 6. دونك هي هادي 6. لا كيستيون نيميرو 3 يعني ديال لا ريبريزونطاسيون غرافيك دو لا فونكسيون جي في لو روبير. دونك alors بالنسبة لا كيستيون سي tracer la représentation graphique de la fonction g dans un repère orthonormé. اش كنديرو؟ كنديرو soit par exemple delta la représentation graphique de la fonction la fonction linéaire g qui passe par les points. اشنو قلنا على la fonction linéaire toujours passe par le point O toujours 0 0. ها واحد لو بوين باش نرسمو واحد لا دروات خاصني دو بوين. ها النقطة الأولى O 0 0 اي ناخد واحد النقطة واحدة أخرى نسميها أ. باغ اكزومبل شحال غناخد؟ عندي ديجا هنا جي دو 4 ايكال 2 يعني 4 2. ولا بغيتو تحسبوا شي نقط من عندكم ما كاينش مشكل. دونك غتحسبوا هنا غتعطيو الاكس واحد لا فالور تلقاو ايكغيك. مثلا الا عطينا الاكس هاد اكس 2 غتولي 2 هنا 2 1 فوا 2 هي 2 ديفيزي بار 2 هي 1 دونك غتولي 2 1 انسي دو سويت. هادشي هضرنا عليه قبل. اذا دابا غندير لا ريبريزونطاسيون غرافيك. كيفاش؟ عندي ديجا واحد لو بوين اللي هو او سيتادير لوريجين ديال الروبير. هادي ما نهضرش عليها بالنسبه لا فونكسيون لينيير. La représentation graphique ديالها passe toujours par O sans discussion. دونك غنمشيو هاد النقطة A اللي هي 4 2. ها هي هنايا عندي 0 1 2 3 4 ها هي 4 وعندي Y إيكال 2 0 1 2. دونك الانترسيكسيون تقريبا سمحوا لي راه ما عنديش هنايا سميتو ليكزاكتيتود ديال تقريبا هنا. دونك هاد لا دروات باس باغ هاد لي دو بوين اللي هي A وهاد لو بوين هذا كنرسم. دونك أنا رسمت هاد لا دروات دلتا اللي هي لا ريبريزونطاسيون غرافيك د لا فونكسيون لينيير اللي هي جي.
إذا هنا قلنا إلا حسبتي مثلا الجي ديال 2 هي 1 1 sur 2 fois 2 هي 2 sur 2 هي 1 جي دو 2 ها هي 2 إلا حسبناها غنلقاوها هي 1 حتى هي هاهي. يعني إلا خديتي هادي مع هادي حتى هي جوست، خديتي شي وحدين أخرين ماشي مشكل. دونك خاصك غتلقى ديما هاد لا دروات باس باغ هادوك لي بوان اللي درتي. أصلا حنا باش نرسمو واحد لا دروات خاصني غير 2 بوان. دونك باسون مانتونون عندي هنايا لا بروميير بارتي يعني 1. دابا بالنسبة لا فونكسيون لينيير دابا غندوزو ل 2 اللي هي لا فونكسيون افين. Alors, d'abord, on a la question numéro 2. D, D est la représentation graphique de la fonction affine f. Donc, on a 2. On dit la première question. Déterminer l'image de 2 par la fonction affine f. إذا بغينا l'image ديال 2. اشنو كندير؟ هادي راه عطاوني x. ملي تيقول لك ديتيرميني ليماج كنقلبوا على إيكغيك. وشنو اللي معطي عندنا هنايا؟ عندنا إكس، ها هي إكس إيكال 2. بغيت هنا إيكغيك، أشنو غندير؟ غنطلع ولا غنهبط حتى نتلاقى مع دي، مع لا droite دي، حيت دي هي لا ريبريزونطاسيون غرافيك دو لا فونكسيون أفين اف. دونك أنا نطلع حتى نتلاقى مع دي، ها هي دي في هاد لو بوان، وغنمشي نقرا إيكغيك ديالها ديال هاد لو بوان، إيكغيك ديال هاد لو بوان هو هذا. دونك شحال هنا إيكغيك؟ عندي 0 1 2 3 4 5 إي فوالا. دونك 5. اشنو غندير هنايا؟ l'image de par la fonction affine f est 5. Donc l'image de 2 par la fonction affine f est 5. La deuxième question, c'est-à-dire B, déterminer l'antécédent de 1 par la fonction f. Donc l'antécédent de 1 par la fonction affine f est. هنا ملي تيقول لك ديتيرميني لونتيسيدون بمعنى عطاوني كنقلبوا على اكس وهما عطاوني ايكغيك. هنا ايكغيك ايكالا كومبيان؟ هذه ايكغيك ايكالا 1. ها هي ايكغيك، لاكس ديال لي زيكغيك هو هذا. فين هي 1؟ عندي 0 هنا 1. غنشوف نتلاقى مع دي، اصلا دي كاينه هنا، كنتلاقى مع دي هنايا. نقراو اكس ديالها، غنهبط لاكس ديال لي زيكس، غنهبط ها هي اكس، ها هو لاكس ديال لي زيكس، غنهبط لهنا نقرا لا فالور هي 0. دونك l'antécédent de 1 par la fonction affine f est 0. إلا بغيت مثلا l'antécédent par exemple، هذا غنزيد هاد لا كيسيون من عندي، déterminer l'antécédent de moins 1. يعني y إيكالا moins 1، ها هي y إيكالا moins 1. بغينا l'antécédent ديالها، سيتادير كنقلب على x. اشنو غندير؟ غنمشي نتلاقى مع الدي، ها هي الدي، وغنقرا x ديال هاد لا فالور، ها هي x ديال هاد لو بوان. دونك ها هي، اذا شحال هي؟ حتى هي موان 1. دونك موان 1. دونك هذا بالنسبه لا دوزيام كيستيون. بالنسبه لا تروازيام كيستيون اللي هي سي، ديتيرميني اف دو اكس اون فونكسيون دو اكس. سيتادير كنقلبوا على اف دو اكس بويسك هذه لا فونكسيون افين سيكري سو فورم ديال اف دو اكس ايكال ا اكس بلس بي. دونك بغينا نلقاو هاد ا، بغينا نلقاو ا، وبغينا نلقاو بي. دونك ملي غنلقاو ا و بي اللي هما دو نومبر، غنعطي اف دو اكس ايكالا كومبيان. هذا يعني بغيت اف دو اكس اون فونكسيون دو اكس، يعني اف دو اكس هي هذه، وهنا راه كاينه اكس ها هي. اذا كنقلبوا على ا و بي. دونك اون خاصني هنا دو دوني، خاصنا اف ديال ان نومبر ايكالا اي اف ديال ان اوتر نومبر. اشنو عندي؟ عندي هنايا اف دو 1 باغ اكزومبل، اف دو 1 ايكالا شحال؟ هنا شحال؟ ها هي 1 هي 1 2 3 هي 3. اف دو 1 ايكالا 3. واللي نقدر نستعمل هذوك اللي عطاوني اف دو 2 ايكالا كومبيان؟ اف دو 2 هي 5. قلنا اف دو 2 ايكالا 5. وعندنا اف دو 0 مثلا، اف دو 0 شحال لا فالور، شحال ليماج ديال هاد 0 هي 1. اف دو 0 ايكالا 1. كاين اللي غيستعمل باغ اكزومبل اف كيما قلت لكم دابا اف دو 2 ايكالا 5 قلناها، اف دو 1 ايكالا 3،
كاين اللي غنستعمل اف دو موان 1 هي موان 1 هي موان 1 موان 1 هي. دونك انا غنستعمل باغ اكزومبل هاد الجوج. دونك اشنو غندير؟ خاصني نلقى ا ايكال كومبيان. عندي القاعده ا ايكال اف دو اكس موان اف دو y sur x moins y. هذه هي لا فورم ديال لا فونكسيون ديال الكوفيسيون ديال اف. الا كانت فونكسيون افين غناخذ اف دو اكس غناخذها مثلا هي اف دو 2 موان اف دو y غناخذها مثلا اف دو 0 sur 2 موان 0. هادشي كامل راه درناه. دابا غير كندير واحد لا ريفيزيون جينيرال بوغ ليكزامان. وبالنسبه بوغ الكونترول بالنسبه للتلام اللي مازال ما دوزوش الكونترول. دونك ا ايكالا شحال اف دو 2 اف دو 2 ايكالا 5. دونك غندير هنا 5 موان اف دو 0. عندي اف دو 0 هي 1 اف دو 0 هي 1 وي موان 1 sur 2 موان 0 هي 2 ايكالا 4 sur 2 ايكالا 2. دونك حنا لقينا ا. Donc f de x s'écrit, se forme, ou bien f de x devient f de x égale à 2x plus b. خاصنا نلقاو دابا b. Calculons b. كيفاش غنلقى b؟ on a f2 غناخدو حدا اما هادي اما هادي اما هادي اما هادي اللي بغيت. مثلا غناخدو on a f de 2 égale à 5. غنحسب f de 2 f de 2 شحال عطاوني هما 5. انا غنحسب f de 2 في هاد اللي لقيت دابا f de 2 f de 2 يعني on a remplacé x par 2 تا هاد x غنبدلها ب 2 غنعوضها ب 2 هي 2 fois 2 plus b. اي f de 2 اللي عندي هنايا égale à combien égale à 5. دونك f de 2 اللي حسبت هنايا عطاتني 2 fois 2 plus b. و f de 2 اللي عندي هنايا هي 5. دونك هادي ايكالا هادي. دونك 2 fois 2 plus b égale à 5. 2 fois 2 هي 4 plus b égale à 5. C'est-à-dire b égale à 5. هاد plus 4 غنجيبو لهنا غتولي moins 4. يعني b égale à 1. D'où f de x égale à هي 2x plus b. و b هي 1 plus 1. Et voilà la réponse. Donc هذه هي f de x en fonction de x. دابا لقينا la fonction affine f. وإلا بغيت أنا نتأكد واش هادشي عندي صحيح ولا لا اشنو غندير؟ إلا بغيت نتأكد هاد لا فونكسيون اللي لقيت واش صحيحة ولا لا اشنو غندير؟ شحال ليماج ديال 2 اللي جاوبت عليها قبيله باغ لا فونكسيون affine f هي 5. غنتأكد واش ليماج ديال 2 هي 5 ولا لا. f de 2 égale قلنا 2 فوا غنعوضو هاد x ب 2 ها هي 2 بلس 1 هي شحال 2 فوا 2 هي 4 بلس 1 هي 5. فوالا دونك صحيحه. دونك الا لقيتو هنا ما صحيحاش جوج ديال الحوايج اما هذيك لا فونكسيون اللي لقيتو هنا هي اللي ما صحيحاش او هاد لا ريبونس اللي عطاتو هنايا هو اللي ماشي صحيح. دونك هادي صحيحه. غنمشيو مثلا نحسبو هنا f de 1. نشوف f de 1 هي 1 f ديال 1 هي شحال هي هاد لو بوين هذا. دونك هنا عندي 1 2 3 هنا 2 هنا 4. دونك f de 1 هي شحال هي 3. نحسبها هنايا f de 1 égale 2 فوا عوضنا x ب 1 هاد x نعوضها ب 1 بلس 1 2 فوا 1 هي 2 بلس 1 هي 3. ها هي f de 1 égale 3. مزيان غنحسبو f ديال موان 1. شحال قلنا قبيله f ديال موان 1 ها هي موان 1 f ديالها غنجي هنايا نقرا y ديال هذه هي شحال هنا راه موان 1. دونك f ديال موان 1 ايكالا f ديال موان 1 اون رومبلاسي x باغ موان 1 تاد x نعوضها بموان 1 هي 2 فوا موان 1 بلس 1 هي 2 فوا موان 1 هي موان 2 بلس 1 موان 2 بلس 1 هي موان 1 هي هذه f دو موان 1 هي موان 1. دونك عندنا صحيح. دونك جيسبر كو فوز افي بيان كومبري. غتشوفوا لي ريبونس ديالكم وغديروا واحد المقارنه واش نتوما غاديين مزيان واش شويه واش المهم خاصكم تعرفوا لي فوت ديالكم. الوغ سي يو نيكست تايم ان شاء الله.